عراقي. مو عراقي. لا هو مبين. احكي لي شنو جنسيته؟ باكستاني. Are you speak Arabic؟ شوي شوي. شوية شوية. ايوه، شوي بتكلم عربي. باكستاني سمسم. لا، not سمسم، باكستاني اردو. سمسم يعني نفس الشيء، هذا اللي اعرفه بس. ها؟ same. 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 انا عبالي سمسم هذا اللي يتخلى ويا التمر. مو؟ نتعرف عليك؟ سجاد، مرحبا. شلونك سجاد؟ اهلا وسهلا بيك. جايين فسحة، جايين شنو؟ لا، عمل. عمل؟ ايوه، خلصت سفرتهم، باكر يعني هيك نريد نونسهم، ياخذون نظره حلوة عن العراق ونرجعهم. تشرفونا اكيد، تنورونا، ترجموا لهم. Like it's a pleasure and it's an honor for you to have you here, host you here. نور العراق. You enlightened Iraq. It's just like you brought happiness and light. لا لحظة، هي دا الترجمة هنا يعني خلينا نشوف، بس لا تقول لي باكستاني، مستحيل. Hello. Hello. Where are you from? Okay, I'm from Turkey. He's from من تركيا. اي، هو من قال تركيا، okay. زين، شنو عملكم جايين هنا؟ ورشه منظمة يعني، ونسوي ورشه. زين، منظمة شنو؟ ورشة شنو؟ احكي لي تفاصيل. ما حقوق أعرف. انسان، تنمية وحقوق انسان يعني، ايوه، تدعم مجتمع مدني. صار لكم ايش قد انطلقت هي هاي شو اسمه الورشة؟ حوالي الشهر تقريبا. شهر. زين، تواصلكم دائما ويا الاتراك، ويا كل الدول لو اي. شنو؟ اي. اي. عندنا ويا منظمة اليونسكو، عندنا تعامل وياها احنا. إي. اي، ويا الاجانب شيء. زين، وكم دولة تتعاملون وياهم؟ يعني باكستان يعني احنا حاليا هسه احنا وتركيا بعدنا وبعد. مبتدئين، يعني تونا فتحنا، هسه حاليا ويا تركيا، شو اسمه، امريكا والباكستان. زين، واخذتوهم هيك تشوفوهم بغداد، شوارع بغداد؟ اي اكيد، شوارع بغداد نشوفهم، انه هم يعني لان باكر راح تخلص سفرتهم، فنريد نرويهم بغداد، انه يطلعون باحلى صوره عن العراق. ويعني احنا بعدنا عملنا مستمر، ان شاء الله الافضل هم نجيب كل الجناس الاجنبية للعراق، وعلى مود يصير تعامل مشترك بيناتنا. شنو رايهم بالعراق؟ اسالهم، اساله. Yes. How do you find Iraq? لحظه، انت بتترجم لهم؟ ما تعرف؟ لا، ما في. تعالي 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 هنا. Okay. اسالي على العراق. How do you find Iraq? We found Iraq more than we were expected. It's beautiful. So we really like it here. انه شفنا العراق احلى مما توقعنا، كانوا مفكرين، كانوا ماخذين صوره سيئه عن العراق بسبب الاعلام واللي واصل لهم اللي برا من الاعلام. شنو كان الصورة اللي موصل لكم اياها؟ What was your opinion? What you get from media about Iraq? The media is telling something different, of course, about Iraq. But we have our beloved friends, Betul. Betul was very hospitable towards us. So we found the culture, food, and hospitality is great here. نقول كانت صورة كلش مختلفة عندنا عن العراق، وكنا مفكرين انه ماكو لا عمران ولا بناء ولا كل هاي الاشياء، بس بسبب دودو، البتول، sorry. دودو شنو هاي؟ دلعها، بسبب البتول هي اللي خلتنا يعني نصير على تواصل ونجري هناك. شفنا انه الوضع مختلف جدا عن ما وصل لنا، انه ناس مضيافين ويرحبون باي احد يجي، وضيافتكم كانت كلش حلوه، كلش استمتعنا بوجودنا هنا. زين.